بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، صلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. وبعد أيها الكرام، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. أيها الأحباب، غاية المنى في هذه الحياة لكل مؤمن هو محبة الله تبارك وتعالى له ومحبته لله. فإذا كان محبا لله وإذا كان الله محبا له كان وليا من أولياء الله تبارك وتعالى. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث القدسي، يقول: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. فمن كان وليا من أولياء الله فقد حقق ما يتمناه كل مؤمن في هذه الحياة الدنيا. فهذه الأمنية التي يتمناها كل مؤمن تتحقق بعد الإيمان بالله تبارك وتعالى بالأخوة الإيمانية الحقيقية الصادقة، لأن الأخوة الإيمانية مرتبطة ارتباطا وثيقا بالإيمان. لذلك يقول الله تبارك وتعالى: إنما المؤمنون إخوة. ويقول صلى الله عليه وسلم: المؤمن للمؤمن كالبنيان. وفي لفظ قال: كالجسد الواحد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الأعضاء بالحمى والسهر. وهذه هي رسالة النبي صلى الله عليه وسلم. النبي عليه الصلاة والسلام لما قدم مهاجرا إلى المدينة، يقول عبد الله بن سلام: سمعت به. وعبد الله بن سلام كان من أحبار اليهود وعلمائهم. قال: فأتيت أراه، فلما رأيته رأيت وجهه فعرفت أن وجهه ليس بوجه كذاب صلى الله عليه وسلم. وإذا هو يقول للناس: أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. هذه لو تتأملها كلها من أسباب تحقيق الأخوة الإيمانية. فإفشاء السلام من حقوق المسلم على أخيه، وإطعام الطعام من حقوق الفقير على الغني. هذه كلها من حقوق المسلم على أخيه المسلم، وهي سبب في تحقيق الأخوة الإيمانية وسبب لدخول الجنة. أيضا جاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كان في من كان قبلكم رجل عاد أخا له في الله، فأرصد الله على مدرجته ملكا في الطريق، قال يسأله، فسأله: هل لك عنده من نعمة تربها؟ يعني ليش أنت رحت تزوره؟ قال: لا، غير أني أحبه في الله. قال: فإني رسول الله إليك أخبرك أن الله يحبك. هذه من أعظم ثمار المحبة والأخوة في الله، أن الله تعالى يحبك. أيضا من ثمار المحبة والأخوة في الله أنها سبب في أن يكون المتحابون في ظل عرش الرحمن. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث أبي هريرة قال: 7 يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله. وذكر قال: ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وافترقا عليه. وجاء في الحديث الآخر قال: وينادي مناد يوم القيامة: أين المتحابون في؟ قال: فيقوم المتحابون فيظلهم الله في ظل عرشه يوم لا ظل إلا ظله. أيضا أيها الأحباب، من ثمار المحبة والأخوة أنها سبب لتحقيق المحبة في المجتمع. فإذا وجدت الإنسان مثلا يؤدي ما يجب عليه من الحقوق تجاه أخيه،
وكذلك أخوه يؤدي الحقوق الواجبة عليه، هذا سبب لتحقيق التآلف والترابط في المجتمع. وهذا لا يتحقق إلا بتحقيق الحقوق الواجبة للمسلم على أخيه المسلم، وبها تتحقق الأخوة الإيمانية الصادقة. يقول النبي عليه الصلاة والسلام: حق المسلم على المسلم 5: إذا لقيته فرد عليه السلام، وإذا مرض فعده، وإذا مات فاتبع جنازته، وإذا دعاك فأجبه، وإذا عطس فشمته. هذه من حقوق المسلم على أخيه المسلم. رد السلام هذا ما الذي يجنيه الإنسان؟ مثلا شيء مادي، ما يجني أي شيء مادي ولا لا، إلا رد السلام تتحقق به الأخوة. أيضا إذا مرض أن تعوده. تخيلوا أيها الأحباب شخص مريض، خلاص لن يقدم ولن يؤخر، ما ينفعك بشيء، ثم تأتي وتعوده. أولا أثر هذا على نفسه. الأمر الثاني أن هذا أقرب ما يكون إلى تحقيق الأخوة الصادقة، وأقرب ما يكون إلى تحقيق الإخلاص، لأنك لما تأتي إلى شخص وتعوده وهو مريض ليس لك عنده من نعمة وليس لك عنده من شيء تطلبه إلا لأنه مريض وأخوك المسلم، وعدته، فهذا عند الله تبارك وتعالى في الميزان له مكان. وقال عيادة المريض ولم يقل زيارة. لماذا؟ لأن العيادة من العود والتكرار، يعني كل مرة تعود إليه، كل مرة تعود إليه، هذا من العود والتكرار وليس زيارة. أيضا اتباع الجنازة. تأملوا في الجنازة إذا مات الإنسان خلاص، يعني لو كان حي فأنت ترجو منه نعمة ممكن، لكن خلاص هذا مات. أيضا أقرب ما يكون إلى الإخلاص وإلى تحقيق الأخوة الإيمانية التي ينال بها المسلم الجنة. أيضا من شرط الأخوة أيها الأحباب أن تكون لله، ليس لك عنده من نعمة، لا منصب لا جاه لا مال لا شيء. لذلك يقول النبي عليه الصلاة والسلام: من أحب في الله وأبغض في الله وأعطى في الله ومنع في الله وأنكح في الله فقد استكمل الإيمان. فهو سبب من استكمال المحبة في الله، سبب لكمال الإيمان. فإذا أحب الإنسان لله، أيضا من أسباب علامات المحبة في الله يقول النبي عليه الصلاة والسلام، وهي من علامات استكمال الإيمان، قال: 3 من كن فيه وجد حلاوة الإيمان: أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، وأن يحب المرء لا يحبه إلا لله، وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار. فالآن من علامات الإيمان، انظر تأمل كيف قرن المحبة في الله بالكره الكفر والثبات على الإيمان، جعل المحبة في الله في نفس الميزان، فجعلها قال: وأن يكره أن يعود في الكفر كما يكره أن يقذف في النار، جعلها بمنزلة المحبة في الله تبارك وتعالى. فمن أحب كما قلنا أيها الأحباب، من أحب في الله وأبغض في الله وأعطى في الله ومنع في الله فقد استكمل الإيمان. وهذه من علامات الإيمان ومن علامات، وهي سبب، يعني إذا وجدت الإنسان يحب في الله ويبغض في الله، يعني إذا رأيت الإنسان فأحببته مثلا لدينه أو لمحبته، تجد بعض الناس ايش يقول والله أنا شفت فلان محافظ على الصلاة فحبيته. هذا علامة ومبشر من مبشرات الإيمان، وهي مبشر أيضا من مبشرات الجنة، وهذا مصداق خبر النبي عليه الصلاة والسلام. تجد بعض الناس يقول والله أنا أحببت فلان لصدقه ولأمانته، أنت أحببت لله، ما عندك أي نعمة ترجوها عنده. أنا أحببت فلان والله لطيب قلبه،
إنسان والله قلبه أبيض، قلبه نظيف، إذا أحببته لهذا فاعلم أن هذا علامة الإيمان عندك، وإذا أحببته لهذا الشيء فاعلم أن هذه من مبشرات الجنة بإذن الله تبارك وتعالى. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعل محبتنا فيه، وأن يجمعنا وإياكم على محبته، وأن يجمعنا وإياكم في جنته، وأن يجعلنا وإياكم ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.